جميلة والإوزة المدللة. كانت جميلة تسكن البيت الصغير، تقربه بركة صغيرة وبها ماء عذب. ذات صباح نهضت جميلة باكرا واتجهت نحو الإوزة، فقالت: اتبعيني يا دميتي، اتبعيني يا وزتي، سنصل إلى البركة. هكذا كانت جميلة تقول وهي تجر دميتها، ودميتها تتدحرج خلفها. هيا بنا، هيا بنا يا دميتي. أخرجت جميلة دميتها من البركة، عادت بها إلى المنزل، وهناك ملأت جفنة صغيرة بالماء، وتركت الدمية وحدها تطفو وتسبح. ولما استيقظت جميلة وجدت الدمية عديمة الحركة، فأخذتها إلى البركة وقالت: هيا يا دميتي، اسبحي اسبحي اسبحي. وهكذا أخذت جميلة تدلل دميتها من البركة إلى الجفنة إلى البركة.